عليكم، مرحبا بكم في لي ديليس دو ميميش. اليوم جيتكم بهاد لي بياس اللي تلقاوهم في المحلات. بون هذا صنع منزلي والشكل اللي اخترته انا اختيار تاعي وتزيين تاعي. بون نكملطوش عليكم، نبدو مع مكونات. بون عندنا هنايا زوج حبات تاع البيض، غادي نزيدو لهم نصف كأس تاع سكر. كما راكم تشوفوا عندنا نصف كأس تاع سكر. نقلبو لو باتور تاعنا ونضربوهم حتى يتجانس الخليط تولي لا كولور تاعه بلو كلير. كما راكم تشوفوا نخلطوهم بيان يولي اللون تاعه كيما هكا، وعلى هاد الشكل القوام تاعه يضاعف. بون هنايا غادي نقدب الكاكاو. واش عندنا زوج مغارف صغار ممسوحين تاع كاكاو، نزيدوهم غير بشويه حتى يتجانسوا ما بيناتهم. كما راكم تشوفوا هنا زدت كاع الكميه، اني نخلط بالباتور كما راكم تشوفوا. بون هنا القوام تاعه ما يهوتش، دونك جوست كملوا كما راكم تشوفوا. بون دوكا غادي نزيدو كاس تاع فرينه. حنا دو بريفيرونس نزيدو كاس تاع زيت عاد نزيدو فرينه. انا قلبت بيناتهم، درت فرينه عاد درت زيت. بون هنا قدبت لا فارين تاعي، قدبت سباتول، غادي نقلب بشويه باش ما يهودليش القوام تاع الخليط تاعنا. كما راكم تشوفوا هنا قدبت لا فارين تاعي، غادي نبقى نزيد غير بشويه ونخلطو بالسباتولا تاعنا. من الفوق لتحت. هنا كملت كاع لا فارين تاعي، فاني عاد ما كملتها جوست كي تخلطوا جا ما تضغطوش عليه باش يقعد القوام تاعه ثابت جا طالع. هنا نكمل مع كاع لا فارين تاعي، نزيدو هنايا نصف كأس زيت. كما راكم تشوفوا هنا دو بريفيرونس تخلطوا بالفوي، انا خلط غير بسباتول دونك نضرب شويه بصح ميم شوز. ما وريتكمش كي زدت لا لوفور شيميك، زدتها مع لا فارين. هذاك النصف الثاني نسحقه في الزاوجه، غادي نديرو زوج، وحده شوكو وحده فريز. قلبت لو مول تاعي. بون هنا درت مول صغير، درت بابي كويسون، درت شويه تاع الماء باش ما يبوجيليش كي نبقى نفرغ في الخليط. او ميم طون درت الفوغ تاعي حمى على 250 دوغري. وثاني درت لو سيرو تاعي اللي غادي نشرب به البسكويت تاعي. درت كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ما. كيما راكم تشوفوا الخليط تاعي ني فرغته كاع، دخلته لو فوغ على 250 دوغري. اون فوا ينشف من تحت وتقطع، ينشف من فوق تبقى تخرج ريحته، نطفو عليه من تحت ونشعلو من الفوق. هنايا درت نفس الزيتاب تاع الاولى بصح شويه ما زدتش الكاكاو. هنا غادي نديرها غو فريز. بون هنايا درت لا غوم تاع فريز غو فريز و لو كولورون. بون هنايا بقيت نزيد غير بشويه دونك باسكو ما كنتش عارفه شحال ندير اكزاكت باسكو لا ريسيت تاعي. دونك زدت في لا غوم دو فريز زدت قد 2 كويير صغار تاع لا غوم دو فريز، وكولورون زدت واحد 11 غوت 11 غوت يجيكم نيشان. بغيت نخلط هنايا وندخلوها للفوق كيما درنا الفريز، كيما درنا شوكو نديرو الفريز. بون هنايا مولي خرج الشوكو ديموليته وقلعت له البابي كويسون، درتها في هاد لو بلا كبير كيما راكم تشوفوا. كي تجي طريه قدبت انا هاد لو مول تمشي لو مول هاد الطابع
تاع قلب. وقطعت بيه، ودرت تاني بور الفخاز تاني قطعت بيه وقسمتهم سور دو. هيا درتهم في هاد لي دو بلا تاوعي، قسمتهم بار دو. وغادي دروكا نبداو نمونطو هاد لي بياس تاعنا. بون تكتبي اون بياس من تاع شوكولا. هادو سيرو تاعي بعد ما برد درتها في غرفيه وني ندير بالبانسو نشمخهم شويه. اي نسيت باش نقولكم بلي طلعت كاس تاع لا كريم شانتيي مع كاس الا ربع تاع الحليب. بون تقدروا ديروا كاس الا ربع تاع الماء، مهم يكونوا باردين كيما راكم تشوفوا. بون هنا ما حسب اختيار، تقدروا تكثروا تقدروا لا. هنايا نعاود ندير لا دوزيام بياس اللي هي سخيز ونشربوها بالسيرو بطبيعه الحال. عاود نزيدو لا كريم وندير لا تروازيام ايتاب، لا تروازيام كوش. هاد لي بياس يجو شابين. تقدري ديري اون بياس كاع كبيره، جا هادوك لي دو جينازي درناهم. تقدري تقسميهم كل وحده تقسميها على زوج تجيك اون بياس تجي بارفيت. ويبقاو اختياريين، يجو بور لي زانيفرسير، بور هكا سهرات تفرحي بيهم ولادك. هنا زدت لا تروازيام كوش وشمختها. غادي نديموليها معكم نشوف كيفاش تجي من الداخل. بون كاين اللي يبغي يغطيها، انا بغيت نخليها كيما هكا، عجبتني الشكل تاعها. هنا مولي كملت كاع لي بياس، يبقى التزيين اختياري. انا كتبت لا كريم شانتي تاعي اللي بقات لي. درت كيما هكا على هذا الشكل، وخديت شيبس شوكولا، دوك لي بيبيت دو شوكولا، وحلوه هذيك الكيكه وزوقت. تقدر ديروا ان كلاصه شوكولا كيما تبغوا، شوكولا نوار ولا بلانش كيما تبغوا، بلون عفوا. هنا زوقت هذيك اللي لاكوش تاعها اللي من فوق فخاز درت هكا، واللي من فوق شوكولا درت لي بيبي دو شوكولا. بون تقدروا ديروا كاع وحده غير شوكولا، وقادروا وحده ديروها كاع فخاز وتخلطوا كيما تبغوا. بون هذا هو الشكل تاعها النهائي. جيسبر تعجبكم الوصفه، ما تنساوش تدعموني باشتراك ولايك وتبارطاجوا مع اصحابكم، وشهيه طيبه للجميع.